تلاجة أجنبها باردة خالص، يعني حتى فيها برودة مش سخنة. مع إن العادي بتاع التلاجة إن الجناب بيكون سخنة، والخلف بتاعها الشبكة الخلفية من خلف التلاجة بيكون سخنة. فهل ده طبيعي ولا لأ؟ وكمان التلاجة مفيش أي صوت ليها. طيب أول حاجة لازم نعرفها هو التبريد. نشوف التبريد. الحاجة مجمدة كويس في الفريزر، وكمان الحاجة ساقعة كويس في التلاجة. طب ليه التلاجة ملهاش أي صوت معظم الوقت، والجناب باردة اللي هي بتكون في الصيف سخنة زيادة عن اللزوم؟ ده بيكون علشان الشتاء. فترة الشتاء احنا بنكون مقللين المؤشر بتاعها، الثرموستات، فبيتحول درجة التبريد. بدل في الصيف، طبعا في الصيف بيكون درجة حرارة الجو العادية طبعا تقريبا 40، فبتحولها من 40 لحد لو الفريزر سالب 15. اما في الشتاء درجة الحرارة بتكون 20 او 15، فبتحولها لاقل سالب 15، فالوقت بيكون قصير. فهي خلاص عملت التبريد بتاعها وحققت التبريد بتاعها، فخلاص الثرموستات طبعا بيفصل لحد ما التبريد بيقل، وفي الشتاء ما بيقلش. فالوقت الفصل ده طول ما التلاجة شغالة كويس بيكون طبيعي. الجناب بيكون باردة، التلاجة بعد كده التبريد بينزل، فبتبدأ تشتغل تاني، تشتغل لمدة ربع ساعة، التبريد بيعلى او بيكون مظبوط وخلاص بتفصل تاني. فمعظم الوقت التلاجة في الشتاء بتكون فاصلة، وده حاجة كويسة جدا وبتوفر الكهرباء بتاعتنا. وده الطبيعي في كل التلاجات. الطبيعي ان هي تكون سخنه زياده عن اللزوم او شغاله باستمرار. ونخلي بالنا من حاجه زي دي، لان ممكن تحرق الموتور بتاع التلاجه. فلو التلاجه شغاله باستمرار بنتاكد من حاجتين. اول حاجه الثرموستات او المؤشر بتاعنا نكون على رقم قليل مش اعلى رقم، لان لو على رقم عالي طبعا ده بيخلي الحاجه تجمد اكتر من اللازم، وده بنلاحظه في التبريد من تحت. فنخلي المؤشر على رقم قليل، وخليناه على رقم قليل والتلاجة لسه شغاله باستمرار. في الشتاء المفروض بتشتغل نص ساعة وتفصل بالساعة أو الساعتين وأكتر، علشان الجو بيبقى كويس، والتبريد ما بنحتاجش تبريد كتير. فلو على أقل رقم في المؤشر بتاعنا والتلاجة ما بتفصلش، يبقى احنا عندنا مشكلة كبيرة، وهي مشكلة الثرموستات محتاج يتغير. طبعا تغييره سهل، وعملنا فيديوهات عن تغييره، لان ده لو التلاجة اشتغلت باستمرار او الموتور اشتغل باستمرار فهيحرق الموتور. ما تنساش تشترك في القناه وتدعمنا بلايك وقول لنا رايك او